السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملوا الكور ديالنا بالنسبة للاناليز فيما يخص الشابتر ديال لا فونكسيون انفيرس دو فونكسيون تريغونوميتريك. الوغ الحصة الفايتة هذه الحصة الجوجة، الحصة الفايتة شفنا فيها ارك سينوس. اللي شاف ارك سينوس سي سامبلومون هاد الحصة تجي بسيطة بزاف. الوغ اللي ما شافش الحصة الفايتة يمشي يشوفها باش يضبط معنا المسائل ديالنا. كما العادة قبل ما نتطرقوا للارك كوسينيس غادي نعرفوا بلا فونكسيون cosinus. Alors, c'est quoi sa fonction cos? Alors, cos. Alors, on a défini la domaine définition ديالها هي r ton vers bien joué ناقص واحد وواحد. يعني اش؟ يعني ان x كينتمي لنا ال r بينما الايماج cos دو x انها كتنتمي لنا لاش ناقص واحد وواحد. يعني غرافيكمون شي سامبلومون نقدروا اننا نرسموها على هذا الشكل هذا. يعني هذه بي سور 2 P donc etc. هنا 3 P sur 2 وهنا 2 P. مزيان لا ميم شوز هنايا ناقص P sur 2 ناقص P ناقص 3 P sur 2 ناقص 2 P. نحاولو نزربو شوية. الوغ ها هو القص هكا داير سي سامبلومون وراه بيريوديك كيما العادة ب 2 P اكسيتيرا وكيمشي. دونك هذا قلنا انه لانه بيريوديك. alors périodique وشكون هو البيريود تي هو 2 بي. يعني في كل 2 بي كيتعاود نفس الشكل. يعني الا حسبنا هذه 2 بي نفس الشكل كيتعاود. سي تري بيان. الوغ وقلنا ان هذا هو ان وهذا موان ان. دونك امبوسيبل لا فونكسيون ديالنا الكوس دو اكس انها تفوت لنا موان ان اي ان. دونك الصوره ديالها دونك هذا هو اكس حيت نحسبوا الصوره ونديروا الاسقاط على ايكغيك اللي كتعطينا اف دو اكس. امبوسيبل تفوت لنا واحد ولا ناقص واحد. سي تري بيان. دونك هادشي اللي كنعرفو على لا فونكسيون كوس دو اكس. وقلنا انها بيريوديك يعني انه بور توت اكس ابارتيان ا ار فان كوس ديال اكس بلس دو بي فانها كتساوي لنا كوس دو اكس. علاش؟ لانها بيريوديك باش ب دو بي. مزيان. دونك غولاسيون اون جينيرال نكتبو اون جينيرال كا ياك شنو تساوي لنا؟ تساوي لنا كا موان زا عفوا موان زا أس كا كوس دو إكس. صافي سي تري بيان. حيث كا أبارتيان أ إر حيث كا أبارتيان أ زد عفوا كا أبارتيان أ زد. دونك هادي نقولو ليها البروبريتي الأولى. البروبريتي الثانية أن كوس دو بي سور دو بلس إكس موان إكس عفوا موان إكس فإنه إيكال سينوس دو إكس. يعني لا غولاسيون ما بين الكوس والسينوس. كاينة غولاسيون أخرى وهي أنه كوس إكس أو كاري بلس سينوس إكس أو كاري إيكال أن. سي سامبلومون. دونك هادشي خاصو يكون مضبوط. الاشتقاق ديال كوس دو إكس كنعرفو أنه كيساوي موان سينوس دو إكس. تاني حاجة دونك رابع حاجة وهي أن لا فونكسيون أنها بير. يعني لا فونكسيون cosinus est pair. يعني أن pour tout x appartient à r فإن cos الإيماج ديال موان دو x هاد الموان دونك ما تبقاش. يعني تكون عندنا cos دو x كتساوي لنا cos دو x وهذا كيعني أن لا فونكسيون ديالنا مالها أنها بير. دونك هاد لي بروبريتي خاصنا نكونو ضابطينهم مزيان. الوغ نمحيو هاد الشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ دابا تطرقنا لكوس دو اكس. دابا نشوفو الانفيرس ديالها او ما يسمى بلا فونكسيون ريسيبروك ديال كوس اكس. الوغ شكون هي لو ارك كوسينيس. مزيان. يعني ان لو ارك كوسينيس دو اكس ارك كوس. شوف نقدروا نرمزوا لها اكزومبل بارك ارك كوس اكس. دونك كاين اللي كيرمز لها با وكيدير كوس اكس على حسب لي بروف. كاين اللي كيقول لها كوس دو اكس موان زا يعني الداله الاصليه. دونك هادو راه نفس الحاجات. صافي الا لقيتيهم في الكل راه بحال سي تري بيان. الوغ نكمل. الوغ قلنا باش نحسبوا
باش انها تقبل لينا هاد الكوست هادي، تقبل لينا ادمي ان فونكسيون ريسيبروك يعني داله عكسيه، خاص الشروط شكون هما؟ هو ان يكون اف مالو بيجيكتيف. حيت كنقولوا بيجيكتيف يعني انه خاصو يكون ستريكتومون مونوطون اي كونتيني. يعني اش ستريكتومون مونوطون؟ يعني اما كرواسون ستريكتومون كرواسون لا ستريكتومون ديكرواسون او كونتيني. سي تري بيان. كنعرفوا ان كوس دو اكس هنايا اجي ناخذوا، كنعرفوا ان كوس دو اكس مالها مره كتكون كرواسون ديكرواسون مره كرواسون، يعني ان سور ار امبوسيبل اننا نجبدوا لا فونكسيون ريسيبروك. يعني خاصنا نحددوا واحد الانترفال اللي تكون فيه الشروط ديال لو ابليكاسيون ريسيبروك محققه. حنا اش من انترفال غنختاروا؟ لو انترفال نختاروا هو 0 بي، يعني هذا المجال ها هو، هاي 0 بي. سي تري بيان. دونك هذا غنانوليو، يعني حنا غنختاروا غير هذا المجال هذا. يعني اش؟ يعني اكس كتنتمي لنا غير هذا المجال هذا. شكون هو؟ هو 0 بي. سي تري بيان، مزيان. الوغ شنو عندنا؟ 0 بي 0 بي الفونكسيون مالها ديكرواسون. سي تري بيان. اي كونتيني. دونك عندنا ان cos انها ها هي دونك لا فونكسيون كوف عفوا لا فونكسيون cos دو x est un continu et strictement décroissante يعني تنازليه sur h sur 0 0 b. مزيان. الا تحققوا هاد الجوج كنقولوا على لا فونكسيون اي ادمي ان فونكسيون ريسيبروك، يعني انها انجيكتيف. دونك ادمي ان فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 هي هي اف موان 1. هادي راه هي كوس موان زان، راه نفس الكتابه صافي. حنا رمزنا لها بار كوس. يعني اش؟ فاش معرفه فاش من الفونكسيون ها هي. دونك هنايا كتعندنا او اف، هنا اف او لا فونكسيون ريسيبروك يعني كيتقلبوا. ها هي او اف يعني هنا اف او، يعني غتكون عندنا موان زان 1 طون فيغ 0 بي. مزيان. اش كيعني هذا؟ كيعني ان اكس كتنتمي لنا لواحد ما بين هاد الانترفال ناقص واحد وواحد، او الايماج ديالها حيت غنحسبوا الايماج ديالها ارك كوس دو اكس غتلقاها انها كتنتمي ما بين صفر و بي. صافي. دونك هادشي مهم بزاف. الوغ نكملو. هذا فيما يخص لا دومين ديفينيسيون ديال ارك كوسينيس هو ناقص واحد واحد. صافي. لو اونسومبل دو اريفي ديالو وهو الايماج ديال لونسومبل موان 1 هو شكون؟ هو 0 1. تبع معايا. اشنو عندنا؟ عندنا لا فونكسيون ارك كوس بما ان لا كوس مالها ديكرواسونت، يعني ارك كوسينيس غتكون حتى هي ديكرواسونت. سي تري بيان. يعني اش الايماج؟ حيت كنقولوا ديكرواسونت وكنبغيو نحسبوا الايماج ديال واحد الانترفال، ياك الايماج ديال هذا راه عطينا هذا، ولكن حيت كتكون ديكرواسونت راه كيتقلبوا. يعني اش؟ يعني ان حيت نجي نحسب انا ارك كوس اكزومبل ارك كوس ناقص واحد حيت اجي نحسبو راه هو اللي غادي يكون هنا هو بي. علاش؟ لان هاديك كرواسونت ماشي بحال سينوس كانت نيت هادي اللي كتساوي هنا وهادي اللي كتساوي هنا، بينما الارك كوس ديال واحد هو اكزاكتومون صفر. دونك كتحسبوها بكالكولاتريس غتلقاوها سي سامبلون. صافي. هادشي اللي استنتجناه من لا فونكسيون ديالنا. الوغ نكملو. صافي. دابا غادي نشوفو بعض لي بروبريتي المهمين. شنو قلنا ان بوغ توت اكس خاصها ضروري انها تنتمي لنا لناقص واحد لهاد المجال هذا، فان كوس ديال اش؟ ديال ارك كوس اكس فإن اكزاكتومون كتساوي لنا اكس. صافي. نقدروا نديرو الاقواسين. مزيان. يعني كوس ارك كوس اكس فإنها كتساوي لنا اكس. صافي. علاش اكس ضروري خاصها تنتمي لهذا المجال؟ لان اكس شوف فاش داخله في ارك كوسينيس اكس. صافي. يعني هاد اكس هادي خاصها ضروري تكون كتنتمي من ناقص واحد بلس من هاد لانترفال هذا. صافي. لا ميم شوز بالنسبه لاكس، يعني الارك كوس ديال اش؟ ديال كوس دو اكس. يعني اكس اش فاش خاصها تنتمي لنا اكس؟ ها هي اكس ضروري انها خاصها تنتمي ل 0 بي كتساوي لنا اكس، ولكن هنايا بوغ توت اكس كتنتمي لنا المجال 0 بي. سي تري بيان. دونك هاد لي بروبريتي هادو صحاح. صافي. الوغ كيفاش جبدنا هادو راه شرحناهم في الحصه الفايته. دونك اشنو عندنا انه y كيساوي لنا اف دو اكس ياك، اي اكس كيساوي لنا اف موان 1 دو اكس y. صافي. هادي
حنا هادي راه شفناها بالنسبه لا فونكسيون ريسيبروك، وهادي سي ان فونكسيون ريسيبروك صافي. الوغ دونك انا الهدف ديالي هو انني ندخل اف هنايا، دونك غادي ندير اكس، دونك هاد اكس هادي غندخل فيها اف، ها هي اف دو اكس فانها كتساوي هادي دخلنا فيها اف، حتى هادي خاصنا ندخلو فيها اف، اف موان 1 دو ايكغيك. مزيان. الوغ اشنو قلنا ان اف دو اكس اشنو عندنا كتساوي لنا ايكغيك، دونك هادي كتساوي لنا ايكغيك. انا الهدف ديالي هو هاد البروبريتي، هاد ليكواسيون هادي اف دو اف موان 1 دو ايكغيك كتساوي لنا ايكغيك. لا ميم شوز هنايا، ها انت اف هي كوس، اف موان 1 هي ار كوسينيس، ايكغيك راه هي اكس في هاد المثال، دونك يعني كتساوي لنا اكس، دونك كتساوي لنا ايكغيك اكسيتيرا صافي. بالنسبه للثانيه لا ميم شوز، ها نتوما خدموا نيت بهادو، دونك ها ايكغيك كتساوي لنا اف دو اكس، يعني ان اكس شحال كتساوي اف موان 1 ياك ديال ايكغيك، ايكغيك كنروبلاسيها باف دو اكس، اف دو اكس يعني اش يعني اف موان 1 دو اف دو اكس كتعطينا اف اكس، ها هي اف موان 1 دو اف دو اكس كتساوي لنا اكس. هادي ملي جبنا هاد دو بروبريتي اللي كتبناهم هنايا صافي. الوغ نمشيو نكملو الكور ديالنا. الوغ دابا غادي نشوفو هادشي شفناه، دابا نشوفو الاشتقاق صافي، لا ديريفي دو اون فونكسيون ريسيبروك. الوغ غادي نخدمو كيما العاده بهاد البروبريتي راه ديمونطرينا عليها في الحصه الفايته بالنسبه ارك سينوس، حنا نخدمو بهادي باش نعرفو كيفاش نحسبو الاشتقاق ديال ارك، نكتبو هنايا اشتقاق ديال ارك كوس دو اكس. مزيان اشنو كيساوي لنا؟ الوغ ركز معايا، الوغ شنو كيساوي لنا؟ ها هي كنعرفو ان ارك كوس سي سامبلومون هو لا فونكسيون ريسيبروك، يعني اف موان 1 هي هادي، غنديرو الاشتقاق شنو كتساوي لنا واحد، ها هي واحد مقسوم على اش؟ الاشتقاق ديال اف، شكون هو اف؟ هو كوس دو اكس، الاشتقاق ديالو شكون هو موان سينوس دو اكس، يعني موان غنجيبو هاد الموان، ها هي موان سينوس اشنو سينوس اكس باش نعوضوها اشنو عندك هنا اف موان 1، يعني سينوس هاد اكس هادي نعوضوها بارك سينوس، يعني نعوضوها بارك كوسينس عفوا ارك كوس دو اكس. مزيان صافي سي تري بيان. دونك هادي راه هي اكزاكتومون هادي كيفاش غنديمونطريو عليها كيما العاده باستخدام لا بروبريتي سويفون بور توت ا appartient à f فإن cos de x au carré عفوا a au carré plus sinus de a au carré فإنها égal 1 ياك. alors on a pose اش راح نحطو ان a كتساوي لنا exactement arc cos de x. alors l'équation suivante شنو تولي لنا cos ديال arc cos de x au carré زائد sinus a غنروبلاسيوها بارك كوس اكس او كاري ايكال 1. متفق معايا؟ هادي كوس ارك كوس اكس شحال كتساوي لنا اكس، يعني هادي نقدروا نروبلاسيوها باكس او كاري، فانها بلس سينوس ارك كوس دو اكس الكل او كاري فانها كتساوي لنا 1. سي تري بيان. دونك كنجبدو هادي، دونك هاد اكس نجيبوها لهنايا، دونك هنايا سينوس ارك كوس دو اكس او كاري فإنها كتساوي لنا 1 ناقص اكس أس 2. الوغ باش اننا نحيدو الاو كاري غنديرو الغاسين، باش نديرو الغاسين هذا خاصو يكون بوزيتيف، ولكن هاد اكس هادي خاصها تكون قل من 1. هذاك يعني اي هنا ما قلناهش. شوف معايا عندك 1 مقسوم على سينوس ارك كوسينوس اكس، يعني اش؟ يعني انه هذا اللي تحت هذا خاصو يخالف لنا الصفر باش نقولوا انها ديريفابل، باش نقولوا كتقبل انها ديريفابل صافي. يعني ان هذه ضروري ان هاد اكس هذا خاصو يكون كينتمي لنا ناقص 1 في هذا المجال هذا. علاش؟ حيت غنعوضو هنايا اكس نعوضوها بهذا، الا عوضناها بناقص 1 ولا 1 هذا يساوي لنا صفر، داكشي علاش ما دخلش ناقص 1 و1.
وحنا اصلا اكس راه كينتمي لنا بالنسبه للار كوسينوس كينتمي لنا ناقص واحد واحد. دونك حيدنا هاد ناقص واحد واحد. علاش؟ حيت الا جيت تعوض هنايا اكس بناقص واحد ولا اكس بواحد فإن اكزاكتومون هذا يعطيك صفر. صافي مزيان سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هادي. دونك يعني اكس كينتمي هنايا. دونك هادي نقدروا نديروها الغاسي. هذا كيكاف انه سينوس ار كوس دو اكس ايكال لو غاسين دو واحد ناقص اكس او كاري. علاش؟ لان اكس كينتمي لنا لا موان ان دونك موان ان. دونك هاد المجال يعطيك صفر فاصلة. دونك صفر فاصلة او كاري ديما كتكون صغر من واحد وديما هذا بوزيتيف. دونك نقدروا نديروا الغاسين ديالنا. صافي مزيان. داكشي اللي درنا هنايا. دونك ضروري ها هي. دونك هادي نقدروا نعوضوها بغاسين هنايا. يعني غادي نجيو لهادي ها هي. هادي غنروبلاسيوها باش ب لو غاسين دو واحد ناقص اكس او كاري. ولكن شرط مهم وهو ان هاد اكس هذا يكون محصور ما بين ناقص واحد وواحد. هذا كيعني ان اكس مالو محصور ها هي محصور ما بين واحد وناقص واحد. دونك هذا هاد الانترفال حولته لتعطير. صافي. وهاد التعطير نحولو لفالور ابسولي القيمه المطلقه دو اكس مالها اصغر قطعا من واحد. راه هادي هي هادي. دونك هادشي اللي درنا هنايا سي تري بيان. دونك شرط مهم هادي يعني خاصها تكون لو فالور ابسولي دو اكس اصغر قطعا من واحد. الوغ نمحيو هادشي دابا. سي سامبلومون هادشي اللي كاين في هاد البارتي. دابا نخدمو على فونكسيون. هادي اكس يعني فاريابل الاشتقاق ديالو كيساوي واحد. ولكن دابا نخدمو على فونكسيون. الا عطاك هنا 5 اكس بلس 1 اكسيتيرا فونكسيون او دو اكس كيفاش نتعاملوا معها؟ هنا ضروري اننا نخدموا جيرون دو اف. صافي. الوغ راه اللي ما شافش الحصه الفايته راه شارحين مزيان هاد لي بارتي هادو هاد لي ديفينيسيون هاد الرابيل هادو. صافي ديال الفونكسيون سي تري بيان. الوغ تبع معايا اشنو قلنا؟ قال لك ان جيرون اف بريم الاشتقاق ديالو بوغ اكس. حنا اكس يعني اف بريم دو اكس فوا جي بريم ديال الايماج دو اف دو اكس. صافي. دونك حنا غنخدمو هادي. الوغ اون تبع معايا اون بوز جي. شكون هو جي؟ لا فونكسيون جي دو اكس هي اكزاكتومون arc cos de x et f de x هي u de x. هذه هي لا فونكسيون ديالنا u de x. دونك الا حسبنا جيرون اف ديال هذه جيرون اف دو اكس اشنو غتعطينا؟ اكزاكتومون تعطيك الارك كوس ديال اكس غتروباسيها ب او دو اكس. هاهي حنا الهدف ديالنا هو نلقاو الاشتقاق ديال هذا يعني الاشتقاق ديال هذا. صافي. الا لقينا الاشتقاق هذا هو الهدف ديالنا نلقاو الاشتقاق ديال ارك كوسينيس ديال واحد لا فونكسيون. صافي مزيان ماشي فاريابل. الوغ لا ميم شوز يعني نخدمو هنايا نخدمو هاد البروبريتي. دونك اشنو تساوي لنا؟ الوغ الاشتقاق ديال هذا هو هذا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف بريم دو اكس. ها هي شكون هي اف بريم؟ الاشتقاق ديال هذا هو الاشتقاق ديال هذا هو او دو اكس بريم مزيان فوا جي دو اكس بريم. شكون هي جي دو اكس بريم؟ هي هذه غنحسبوا لها الاشتقاق. شكون هي الاشتقاق ديال ار كوس دو اكس؟ ها هي ار كوس دو اكس. ها هي الاشتقاق ديالها يعني جي بريم دو اكس يعني كتساوي لنا ارك كوس لا عفوا كتساوي لنا اون ديريكتومون ناقص واحد على لو غاسين ديال واحد ناقص اكس او كاري. ولكن هنايا غنحسبوا الاشتقاق ونحسبوا الايماج يعني اكس غنروبلاسيوها باف دو اكس. يعني هاد اكس هادي غادي نروبلاسيها باش باف دو اكس. شكون هي اف دو اكس؟ هي او دو اكس. او دو اكس صافي. يعني هنايا تعطينا او دو اكس او كاري سي تري بيان. يعني هادي نجي نضربوها هنايا فوا ناقص واحد على غاسين دو واحد ناقص او دو اكس او كاري. صافي. الوغ هادي ولكن هنا واحد الشرط ما نساوش ان او دو اكس القيمه المطلقه ديالو اصغر من واحد. يعني هذا اكزاكتومون شنو كتساوي لنا؟ دونك نكتبوها هنايا يعني ان ارك كوس او دو اكس الاشتقاق ديالها شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ناقص الاشتقاق ديال او دو اكس مقسومه على لو غاسين دو واحد ناقص او دو اكس او كاري. سي بيان. حيث ان او دو اكس
أصغر قطعة من واحد، يعني محصورة ما بين واحد والناقص واحد. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتلاقاو في الحصة الجاية إن شاء الله نتطرقوا لارك طونجونت إن شاء الله.